المدينة يلي رح نزورها اليوم ما بتشبه أي مكان بهولندا. ما فيها شوارع معبدة حتى، وما فيها غير وسيلة مواصلات واحدة. هي مجرد قرية صغيرة، وانشهرت بعد ما تصور فيها فيلم بهوليوود، وصارت القرية اللي بيزوروها الناس من جميع أنحاء العالم. وراي منظر حقه $1,000,000. نحن هلا وصلنا على مدينة خيت هورن بهولندا، اللي بيسموها البندقية الهولندية أو فينيسيا هولندا. رح ننزل نشوف القوارب ونشوف العالم كيف هون. منطقة سياحية بامتياز، بنصح أي حدا بده يجي على هولندا يزورها. قبل ما يكون اسمها خيتهورن كان اسمها خايتنهورن، واللي معناه قرن الماعز. وسبب هي التسمية هو الفيضان اللي غرق المدينة وقتل كل الحيوانات الموجودة فيها، لحتى ما ضل منه غير القرون الطايفة على سطح المي. طبعا القرنة كتير حلوة وكتير رائعة يعني، وكمية القوارب الموجودة هون مو طبيعية يعني، كل ثانية في قارب. حتى تشوف المدينة مزبوط لازم تكون مستأجر قارب، غير هيك ما فيك تشوف كل شيء. هن عاملين لك جولة سياحية، تنطلق من مكان وتوصل على مكان بتكون شفت المدينة كلياتها. إن شاء الله خير، رايحين نستأجر قارب ونشوف شو رح تصير معنا. جينا بدنا نستأجر بوت مشان نعمل فيه جولة بالمدينة. مثل ما قلت لكم انه هي المدينة لازم تاخذ بوت تعمل فيها جولة او قارب تعمل فيها جولة، لانه غير هيك ما بتقدر تشوف المدينة بالكامل. فلقينا هذا القارب الكبير هون اجاره 19 يورو، بياخدك جولة لمدة ساعتين. عم يحكي الزلمة انه بياخدنا لأراني ما ممكن يروح فيها القارب اللي نحن بنستأجره لحالنا. طبعا هذا الشيء حلو اذا كنتوا عائلة، اذا كنتوا مع بعض كذا شخص تطلعوا فيه تعملوا جولة. نحن هلا حنستأجر بوت لحالنا مشان نحسن نوقف ونصور على كيفنا. وهي استأجرنا قارب، كلف القارب 35 يورو، وعنا شوفير ما كان يعني هلا اول حادث كان موجود. خلوني احكي لكم شوي عن قصة هي المدينة. هي المدينة كانت عبارة عن بحر، غرق البحر، والهولنديين طبعا عن طريق الهندسة حسنوا يفضوا المي من البحر وعملوا قنوات مائية بتمر بهي البيوت. اسفت على هي المدينة انت ما فيك تفوت ابدا بسيارة، اجباري. حتى العالم اللي ساكنة بهي المدينة، طبعا هي كلها بيوت سكنية، العالم اللي ساكنة بهي المدينة عندها قوارب خاصة فيها. اذا بدك تروح تتنقل من مكان لمكان بهي الضيعة لازم تركب القارب وتروح من مكان لمكان. هاي العالم هون كثير لطاف، يعني اي حدا بتمرق من جنبه ما بيتضايق حدا من التصوير او من شيء، بالعكس بيسلموا وبيروحوا بايديهم. العالم جدا رايقه. امجد بيض لنا وشنا بالسواقه طبعا. الله يعطيك العافيه. الله يعافيكم دكتور.
احكي لي عن خبرتك ككابتن، من امتى انت بتسوق قوارب وباخرات؟ والله من اول مره بركب فيها قارب، وكان اول ما طلعت كان شوي صعب، بعدين تعودت شلون الملاهي. طبعا القوارب هون يعني ما في داعي تكون بتعرف تسوق قارب، انت إيه. بتستاجره وبتمشي عادي، حتى لو ضربت بحدا ما بيأثر يعني. شلون بيشتغل هذا القارب؟ ده هي الكبسه اللي هون تعطيه لقدام، تعطي غاز ايوه بيمشي القارب، واذا بدك ترجع لورا بس بتاخذها بالعكس هيك صار يرجع لورا. طبعا العالم شوفيريه كثير فاق الحيط هذا. ايه هلا هيك اعطيته غاز لقدام وبترجعها هيك بالعكس بتعطي بيرجع لورا. حتى مثل ما شفتوا سواقة القارب جدا سهلة، بس يعني بدك تكون ماشي على مهلك، في كثير عالم فاتوا بالحيطان يعني. احمد ما حتعرف تسوقه والله، بس هيك عشوائي. لا قوي ما رح تعرف تسوقه. وراي منظر حقه $1,000,000. ولهون بنكون خلصنا وانتهينا. انبسطتوا يا شباب؟ عايز خويا شوفير ها؟ طيب ولهون بيكون خلص الفيديو تبعنا. مدينة خيت هورن البندقية الهولندية. طبعا تجربة تعاد الصراحة ومو مكلفة ابدا، يعني نحن 3 اشخاص كلفتنا شي 100 يورو، 35 اجار قارب واكلنا وتمشينا، وطبعا بالمطاعم الموجودة بالمدينة. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو تبعنا، وبنشوفكم بفيديو جديد. سلام. Someday you'll